مهلك على مهلك. مغص كثير قوي. بعتلي حمى، طولي بالك، استحملي، هدي هدي. شكلي رح اطرح. شو قلتي؟ انت حامل؟ ونزلي خانم بتعرف بهذا الحكي؟ زمردة استري عليها الله يخليكي، حطي حالك محلها.